لك يا دكتور. اسمعني اسمعني. اه بابا البيه. قلت لك الطبيب مازال ما جاش. هي نعرف تو يجي في عقله. باهي حاجتك انت؟ انا حاجتي بالطبيب. ها قلت لك الطبيب مازال ما جاش. هي هاك انت تتكلم فيا. باهي حاجتك انت؟ حاجتي بالطبيب. الطبيب تو كي يجي يزيد شوية يكتب. هي ما يصيرش هكا تتكلم فيا يا وليدي. علاش تخليها هكاك؟ علاش تراه مانيش بيك نا. مش منطقي مش منطقي، ما تحكيلوش بالغلط. احليلي تقطع وتريش وحتى عند الطبة. هالو. صباح الخير. صباح الخير دكتور. اسمعني تو علقوا علي 3 مرات يا دكتور، انا راني في حاله راني. اسمعني اسمعني. ها وليدي. ما علقوش عليك 3 مرات، الطبيب مازال ما جاش. يرحم والديك، راك انت انسان عاقل ومتربي وتحكي معايا بلغه باهيه. بارك الله فيك. نحن المواطنين رانا لبعضنا رانا. بارك الله، مرحبا بك.